مدرسه جاكم. باص المدرسة يصيحون هلا هلا. ها زين توكم مفطرين. شو اللي معك؟ شو اللي معك؟ ورني، لف ورني. ايش ذا؟ ما في خرز. والله ما في خرز. بس شلون بس تحت؟ صوت، بس صوت عشان نلعب شرطي حرامي كذا. شرطي حرامي؟ وميضة. ام يضا؟ يد العين يد والله يد ما في خرز. انا شنو قايل لك الحين؟ والله ما في خرز. يا ولد انتم ما تفهمون. الفرج بس يطلع صوت، ما في خرز. شلون يطلع صوت؟ لا انت تطلع لي الصوت شلون؟ لا. هذا الصوت شنو؟ صوت السلاح. واللي ورا صوت شنو؟ انت مولي موديهم تفهم. يلا. مكافأة السفر. يلا تعال. الباكستاني يلحق يشوف يتحشون. هذا ذيب. من اللي ذيب؟ ذيب. من اللي ذيب؟ ابو نمر ذيب؟ هذا ابو نمر نمر. ايه نمر نمر. حضركم على المدرسة. وينه؟ اوه باص المدرسة جاكم. باص المدرسة يصيحون هلا هلا. عظيم يبي انه مو خرز نيلون امسك. اي والله. وليش تجون تشترون؟ انا ما قلت لك تشتري. ها؟ عشان نلعب غميضة. شلون غميضه؟ ايش دخل مسدس الغميضه؟ لا يعني هو يعني يلحقني عشان يطلع وانا صوت كذا شفت. نمشي. يا ولد اشتري لك خرز وفكنا منها. شو هذا؟ هذا شلون انا يفكي؟ انزل انزل. يبي يفكي. جيبها خلنا افتحها لك جيبها. رعد. ينادونك يناديك والله انت وقف اجل وقف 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 انزل له انزل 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 زين انزل هني انزل انزل خالد. لا تدخل باص، وقف هني خلهم يصورون. تعال يقول. شو يقول؟ تعالوا. وقف يلا ادخل عادي عادي رح. ما جبتوا لنا. لا والله ما جبنا. ليه ما تجيبون لنا؟ ما وصيتني انت وصيتني. ليه ما جبتوا لنا؟ الحين حزت غدا تبي الفطور؟ الحين حسب غدا. ايه. ها الرجال إذا- الطاوة احنا. الرجال اللي يبي الفطور يفز الساعة 9 يفز. 10 يفز. هو رقدان يرقد ويقول حق الرياجيل ليش ما جبتوا لي؟ ليش ما ايه لو اني انا ما خليت ولا واحد حتى العامل ما خليه. ايه وانتم تروحون تفطرون ولا تقولون لنا؟ لانك راقد على دراني. صح الراقد ما راقد. يقوم. الحين حزت غدا روح تغدى. الراقد ما يقوم. ايوه على دخل اذا قومت. رد علي الراقد ما يقوم. الراقد ما يقوم. رد علي ابو نمرين. ما ادري والله. تعال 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 تعال. ابو نمر وينه؟ هو انا ابو نمر يحس. وحنا شنو ما عندنا حساب؟ انا إيه لو عندكم حساب كان جبتوا لنا. وانت راقد. يلا برد عليه الراقد ما يقوم. خلاص حزت غزة غزة؟ غزاه. قال لك زين حزت غدا. حزت غدا. إيه. ايه لين انا يعني اروح الحين انا لو انا كان جبت لكم بس انتم ما تجيبون لنا. قلنا كذا راقد ما نبي النعمة ما حد ياكلها يا اخي. ان شاء الله انا قايم يلا. وش ترى انك قايم؟ شو اشتراكم ان شاء الله ما تجون تقومونا ولا شيء. لا احنا نروح نفطر هناك بعدين نعود بعدين بيسألونا خلنا نحل عليكم. عيال فهم؟ تعال تعال. ها عسى ما شر، عودنا على بلاك. عسى ما شر. عسى ما شر. جزيع تعال تعال تعال. شو اللي معك؟ وين اللي معك؟ موجود. عسى ما شر. على هني بالارض ونرسم وحركات. ترسم؟ جاك حب الرسم؟ ها؟ عشان في المدرسة. شنو عشان؟ اقرب اقرب. حصة الرسم. شنو حصة الرسم؟ مو في حصة بدنية ورسم وموسيقى وكل شيء. انزين. اوريهم فني. فنك في الماء؟ لا، اول شيء ارسم بالماء، واذا رحت هناك ارسم فن، يعني هذا يسمونه. تعال احمد. الواحد الذكي يسوي هذا. قوم قوم احمد، تعال قوم. العبوا في الماء هذا. انت وينك؟ اي واحد؟ ها شوف. هناك يا ولد، هات السابق. غلطت، حتى هو عنده. لا لا. والله. يلا عاد. اقسم بالله محمد ناصر. هو اللي جايب الخطة. انت ماخذه ولا لا؟ ايه حذفته. ايه. من اللي هلا صح النوم. تعال تعال. عليكم السلام. تعال ابيك. تدري انه افطر ولا جاب لكم فطور؟ عادي يبونون. ايش انك تبيني؟ عارفك خلاص. اوه صح النوم. اي شوف القبلات. شوف سيف ما جبنا لك فطور. شو اسمع ولا خايا. شو المشكلة؟ اذا يعني ما اعطاك فطور بتموت؟ ها. يصير فيك شيء؟ ما راح يصير فيك شيء، اقعد وسولف هذا. روح حب عمك، روح. طيب. روح بخالك انت. شوف شوف. ليه ما جبت الفطور بتاعي؟ تتغدى. احنا رحنا الساعة 11 على حظنا. شو بيسقي الزرع، بيسقي الزرع. تسبح انت، ترش على الزرع وروح تسبح. يلا عاد، يلا روح عاد. وين رايح احمد؟ يلا يلا. قاعد يسبح. وين ابو نمر؟ وينك انت؟ تبي اظبط لكم كرك؟ طولنا فاضية والله، تبي تغشنا انت. وين اغشك؟ كرك بعد واحد قايم على طول. متروش. مو على طول انت قايم. اي عشان اكون صح شوي وياك. كرك امك. تعال شوف. ابو نمر وين؟ حمد حمد. حمد اسمعك تقول لي ما شريت لنا. لا يعني الفرق هذا. زين تعال البيت، تعال هوني. خلاص هاي. اي صح، ليش اقول لك الفرق؟ صح هادي. امس يوم فراج يصور اسحب المصباح كان. شنو؟ مصباح اليوم. هلا ابو نمر. احمد يبيك. تشره عليك ها. اللي ما شريت. شو شريت؟ ما شريت والله. ابو نمر اللي شاري له. ونمر اللي ما شريت. احنا دقين عليك وتصير بالسعد وتم على خشمي. انا اكلمك ابو نمر. ابو نمر بيقيل.